سلام، معكم مول طاكسي، طاكسي كبير في مدينة أكادير. بحال المدن الصغار ما عارفينش بلي كاينين طاكسيات كبار في مدن كبار بحال أكادير وكازا إلى غير ذلك. إلا بغيتي تمشي لشي بلاصة بحال إلا غتسافر، والناس اللي ماشي في الاستطاعة ديالهم يشدو طاكسي صغير، حيت طاكسي صغير كيعطيك واحد الثمن اللي كبير بزاف. القصة ديالنا غتبدا في واحد الليلة، ساليت الخدمة ديالي، يلاه قربت للدرب ديالنا وهي تبان ليا واحد المرأة يلاه واقفة قدام واحد الدار، وداك الدار عارفين حنا مهجورة، دار خاوية، حيت داك الدار كانت كتبنى وفي واحد الوقت حبسات، مولاها فين مشى الله أعلم، ولكن كانت قدام داك المرأة. ما علينا، شيرات ليا داك المرأة، مشيت قدامها وانا نوقف، وهي تقول لي شريف وصلني الله يرحم الوالدين. قلت ليها فين غادا لالا؟ قالت لي ديني هكا، ونعتات ليا واحد البلاصة وكانت عروبية. قلت ليها ما نقدرش حيت خاصني نمشي للدار، حيت غدا خدام الصباح بكري. وهي تقول لي غا وصلني الله يرحم لك الوالدين، راه الا ما وصلتينيش ولدي غيموت ليا، انا راه جيت نجيب ليه غير الحليب. ديك الساعة حرجاتني، ما عرفتش شنو نقول لها، بقيت كنشوف فيها وانا نقول لها واخا طلعي طلعي. نحلك الباب اللي قدامي، قالت لي لا حلي غير الباب اللوراني. ركبت السيدة وحتى واحد ما كيدوي مع الاخر. عاودت سولتها شري فيها فين غادا، وهي تنعت ليا ديك العروبية عاوتاني. ركبنا تحركنا بقينا غاديين، داك المرة ساكته وانا ساكت، وانا نقول لها لا لا انت باش جيتي من تما. جاوبتني وقالت لي جيت غير على رجليا. قلت لها او ما يمكنش لالا، راه الطريق بعيدة بزاف. قالت لي راه جيت على رجليا. انا تحجبت هذيك الساعة، قالت لي حيت الا بقيت كنتسنى تما يموت ليا ولدي. قلت لها عاوتاني لا لا ولدك شحال عنده من عام؟ قالت لي عام ونص. المهم بقينا غاديين شادين الطريق، ما علينا شوية وحنا غاديين في الطريق بديت كنسمع واحد الصوت ديال البرد، والطاكسي ديالي مزيان ما كيدخل لا برد لا والو. بديت كندور راسي كنقلب على المصدر ديالو منين جاي، ولكن ما عرفتوش منين جاي. وانا نشوف ديك المراية بغيت نسول المراة على داك البرد واش كتسمع شي حاجة ولا والو. مع كنشوف المراية كتبان ليا كتشوف المراة اللور، واخا الجسد ديالها واقف عادي دايرة بحال البومه. اللحظة اللي شفتها هكاك الصراحة تخلعت، قلبي بدا كيضرب على جهدو. قلت لها واش شريفه؟ بالخف دورات راسها وقالت لي اش بغيتي؟ انا دغيا دورت راسي وما جاوبتهاش، وعاودت سولاتني اش بغيتي؟ هضرت معاها قلت لها ما بغيت والو صافي. بقينا غاديين، مرة كنشوف المراية اللي فوقي كنلقاها حاضياني، وانا نهضر مع ديك المراة. قلت لها لا لا واش وصلنا؟ قالت لي قربنا. داز شوية ديال الوقت وحنا غاديين، يلاه كنت غنقول لها بارك عليا غا هنا، وهي تبان ليا واحد الدار بوحدها معزولة والضو ديالها كيمشي ويجي بحال شي شمعة. يلاه كنت نسولها واش هي، قالت لي صافي غا هنا، وهي تقول لي تسناني نجيب لك الفلوس من الداخل. صافي مشات وبقات وقت طويل. انا قلت صافي نمشي راه ما غتخرجش، قلت ماشي مشكل غا منين خرجت سالمه ماشي مشكل. وانا نسمع واحد الغوته جاية من دارها وديالها، غوتات بحر جهدها وجاية كتجري عندي وضربت ليا مع الزجاجة ديال الطاكسي. قالت لي ولدي مات ومات بسبابك، وكدوب بواحد الطريقة اللي باغا تقتلني فيها. انا ما عرفت ما نقول. قلت لها اش بغيتي ندير لك لالا، انا قلتي لي نوصلك وصلتك. قالت لي لا انت اللي عطلتيني وما بغيتيش تجيبني في الاول. انا مصدوم. قلت لها لا لا يلا ندي ولدك للسبيطار راه قد يكون مازال باقي حي. قالت لي ايوا يلا هزو معايا. انا خرجت من الطاكسي وبقيت تابعها. منين وصلنا انا كنت متردد واش ندخل ولا لا. يلا غندخل يبان لي واحد الخيال كحل خرج من الشرجم. قلت لها شريفه راه شفت واحد الخيال خرج من الشرجم. قالت لي يلا طلقني راه ولدي مات، اش من تخربق عليا هنايا. دخلت صافي وحاضي لا تجيني شي حاجة من اللور، حيت انا متاكد 100% شفت شي حاجة خرجت من الشرجم. شوية كنسمعها كتعيط لولدها، قالت لي ما لقيتش ولدي. قلت لها ياك ما هو اللي خرج من الشرجم؟ قالت لي ولدي ما كيتمشاش. ديك الساعة شنقات عليا، قالت لي انت اللي خديتي ليا ولدي، كان معاك شي واحد في الطاكسي. وانا نقول لها فين كان ولدك لالا راه انا ما شفتوش. قالت لي كان في هذا البيت، وداك البيت انا ما دخلتش ليه، دخلت ليه غير هي باش تجيب ولدها وما لقاتوش. قلت لها شنو كاين في داك البيت؟ قالت لي والو غير السرير ديال ولدي. قلت لها خليني ندخل نشوفه. ومنين دخلت كنتصدم اكبر صدمة في حياتي. بانت لي راسمه واحد النجمة خماسيه كانت كبيرة على قد داك البيت كله. راه كل راس ديال داك النجمة كانت شمعة، كانوا 5 ديال الشمعات، وبين شمعة وشمعه كان مجمر. قلت لها واش شريفه فين هي الناموسيه ديال ولدك؟ قالت لي هنا فين كينعس ولدي. وعاود انا نعاود نقول لها واش ولدك مريض؟ وهي تقول لي لا. جاوبتني بواحد برودة، وانا نقول لها شنو هما هادشي اللي راسمه هنايا؟ قالت لي هادشي راسمه ودايراه باش ولدي ينعس بسلام. من بعد بدات كتقول لي شي هضره بحال شي وحده مسطيه. شوية دازت من حدايا قالت لي بلاتي، خليتها خرجت من الباب مشات لشي بلاصة ما عرفتهاش فين، واش كوزينه ولا ما عرفت فين. بقيت كنتامل انا في داك البيت حتى غيبان ليا واحد الوجه مرسوم في السقف، كان واحد الوجه عنده القرون، كان بحال شي شيطان. منين شفتو زادت شدتني الخلعة بزاف وصافي. بقيت غادي كنتسلت على صباع ديال رجليا، يلاه كنت غادي نخرج مع الباب وهي تشدني. قالت لي فين غادي؟ وانا بالخلعه قلت لها غادي في حالي. قالت لي على دخل الحمام بحال خروجو، انت شفتي هادشي كامل وباغي تمشي، ما عمر شي حد شاف هادشي وخرج من هنا. وانا نقول لها واش عمر شي حد جا هنا؟ قالت لي ماشي غا واحد، بزاف. وانا نقول لها وشنو طرا ليهم؟ قالت لي ما تخافش انت غتعرف. المهم انا تخلعت وهي كانت شاده لي يدي، جراتني قالت لي يلا نرجعوا لذاك البيت. وانا نقول لها واش شايفيه؟ علاش كديري بحال هكا؟ واش ما باغاش تقلبي على ولدك؟ بقات كتشوف فيا. قالت لي ولدي؟ قالت لي انا ما عندي حتى ولد. قلبي بغى يخرج من بلاصتو كثرت الخلعة. قلت لها ولا لا واش كتفلاي معايا؟ قالت لي انا ما كنتفلاش وما كنعرفش نضحك. قالت لي انت اللي جيتي للدار، علاش جيتي؟ قلت لها راه انت اللي جبتيني، قلتي لي راه ولدي مريض. بدات كتضحك. قالت لي انت هو مول الطاكسي؟ قلت لها انا هو مول الطاكسي. قالت لي سي مول الطاكسي ما عندك زهر. انا صافي تعصبت، دفعتها وبغيت نخرج. غا وصلت حدا الباب وانا نسمع واحد الصوت ورا الباب ديال الزنقة، وانا نتلفت لذاك المراة وهي تبدا تضحك. قالت لي سمعتيه؟ قالت لي هذاك هو اللي شتيه خرج من الشرجم. قلت لها واش ولدك؟ قالت لي لا، هذاك هو اللي شتيه مرسوم في السقف. وانا نتفكر داك الوجه ديال الشيطان كان كيخلع بزاف، خنعني لدرجة ملي شفتو طاحت عليا الكرش. ديك الساعة ما بقيت عارف ما ندير، واش نحل الباب ونهرب ولا نبقى هنا. وهي تهضر معايا قالت لي ومول الطاكسي اختار، هي تحل داك الباب وغادي تركب في طاكسي بلا راس، ولا غتبقى هنا وتعيش معايا نولد وليد اخر، الا مشى ولد يجي ولد. انا بقيت ساكت وكنقول هاد المراة شنو كتقول، واش حمقى ولا شنو؟ في داك الساعة ما بقاش عندي شي حل. ديك الساعة قالت لي فكرتي؟ قلت لها غنبقى معاك، حيت هذاك هو الحل اللي كان عندي، ولكن غنبقى نقلب على شي فرصة باش نهرب. تحركات وقالت لي تبعني. مشينا لواحد البلاصة وقالت لي برك في الارض، حيت هي ما عندها لا كراسة لا والو. انا معاك كنت مخلوع، بقيت غير كندور في راسي وكندور فيه بزاف بواحد الطريقة اللي شوية غريبة، وهي بحال الا عاقت بيا وهي تقول لي امول طاكسي عندك تهرب، راه غادي نتبعك فين ما مشيتي، وإلا شدك هذاك اللي مرسوم في الحيط قبل مني صافي عرف راسك غنمشي. ديك المراة زادت خلعاتني كثار وكثار. قلت لها ولا لا ما غاديش نخرج، غنبقى معاك ارتاحي شوية. ويقول لي تبعني الفاري وهادشي دابا. مشينا لذاك البيت اللي فيه النجمة الخماسيه، دخلنا سدات الباب وهي تجبد واحد الموس من تحتها. قالت لي ها قطع شوية من شعرك. قلت لها اش بغيتي؟ قالت لي غير قطع واسكت، ياك انت غتعيش معايا. المهم بقات معايا حتى قطعته، وهي تلوح وسط داك النجمة الخماسيه، وهي تضرب يديها بداك الموس، وبدا الدم كيتقطر، بدا داك الشمع كيتحرك ويتفوش على راسو. ومع العلم انه راه ما كاينين لا شراجم لا برد لا والو في داك البيت. شوية بديت كنسمع واحد الصوت مجهد في ودني، انا سديت ودني ما بقيتش قادر نسمع ولا نستحمل هذا الصوت. شوية وهي تضربني داك المراة، قالت لي صافي راه ما بقى لا صوت لا والو. قالت لي صافي سالينا. حلات الباب ومشات لديك البلاصة اللي دايرة بحال الكوزينة. قالت لي اجي برك حدايا باش نبقى حاضيك. وكانت البرودة وانا بارك في الارض. بقيت بارك كنفكر في هاد الحريره اللي فيها انا دابا، وهي ما عرفت شنو كدير تما. المهم بقات خدامه، انا ما بغيتش نطلع عليها شوية وانا نبدا نفكر في هذاك اللي على البرا. قلت باللي الا كان ماشي من الانس اذا مع الفجر ما غيبقاش، اذا انا نبقى صابر حتى الفجر ونهرب فحالي. صافي بقيت بارك وساكت، وداك المراة كدور شي حاجة، عفوا كدير شي حاجة. شوية هو يطلق واحد الدخان من داك البلاصة اللي كانت خدامه فيها، وقالت لي عندك تهرب ولا تخرج من هاد الدار. يلا بغيت نجاوبها نقول لها لا وانا نتقلب. صافي فقدت الوعي ديالي وما بقيت عاقل على والو بمعنى الكلمة. من حليت عيني وهو يبان ليا الضو ديال النهار داخل من واحد الشرجم. صافي فرحت قلت انهرب حيت داك الجن ما غنلقاهش قدام الباب. صافي وقفت وغاب شوية، ما بغيتش ندير الحس باش ما تسمعنيش داك المراة. شوية ما سمعت الحس لا والو، حتى من داك المراة ما كايناش. نط غاب شوية، حليت الباب وبديت كنعيط والمراة والشريفيه وما كيجاوبني حتى واحد. جاني الفضول قلت بلاتي نضرب شي دوره لداخل. دخلت والصدمه ما لقيتهاش، ما لقيتش داك النجمة الخماسيه وحتى داك الرسمة ما كانتش. خرجت كنجري مشيت direct للطاكسي ديالي خدمته وانا نتحرك بسرعة من تما. ومنين نزلت من حدا داك الدوار اللي نزلت من حداه البارح بلا نبقى حاضين وكيشوف فيا، انا ما تسوقتش ومشيت طيارة. ملي وصلت للدار لقيت الوالد قدام الباب، قال لي ولدي انت فين كنتي؟ ما موالفاش لك تعطل، موالفه لك تجي بكري بالليل، واش كانت عندك شي خدمة؟ طبيعة الحال قلت ليه راه كانت عندي شي خدمة وصافي. صافي قال لي طلع ولدي تنعس راه باينة فيك عيان. طلعت نفس الاسئلة سولتني حتى الوالدة وحطات لي ناكل، كليت وانا نطيح KO. منين حليت عيني كان مازال ما وصل له مغرب. صافي نط فرحان مشيت للقهوة مع الدراري بقيت بارك معاهم. صافي داكشي اللي درت. مشيت للدار وانا نتكا وداتني عيني شوية وانا كنسمع السوارت ديالي كيتحركوا، مع العلم ان سوارتي انا كنحطهم حدا راسي. انا في الاول كان كيسحب ليا غير كنحلم، بقاو كيتحركوا بزاف. منين حليت عيني كنسمعهم بصح كيتحركوا بوحدهم. شعلت الضوء ومع شعلته داك البوله طفات بحال الا تحرقات، وانا نبدا نسمع الصوت ديال داك المراة كان صوت ورايا. منين درت بان ليا الخيال ديالها، منين شتا تخلعت بزاف. مشيت نيشان الباب نحلو ما بقاش بغا يتحل، وهي تقول لي شنو قلت لك البارح، شنو قلت لك قبل ما تنعس؟ بقيت ساكت انا وانا نسولها وانا نقول لها شكون انت بعدا؟ قالت لي واش ما قلتيش عليا؟ قلت ليها لا ما كنعرفكش. قالت لي اي قلتي لي بلي تعيش معايا في واحد في الدار وغنولد وليدات. في داك اللحظة تاكدت باللي هي داك المراة اللي كانت معايا البارح، ولكن كيفاش كنشوفها في الدار وهي ما جنيه ما والو. شوية بديت كنفكر وقلت علاش منين فقت ما لقيتهاش؟ كون كانت بنادم كل لقيتها تما، ولكن الا كانت جنيه اتغبر مع الفجر. قالت لي يلا دابا ركب في الطاكسي وسير البلاصة فين ساكنين. قلت ليها واش انت حمقه ولا شنو؟ واش ما انا ما لقيت ما يدار؟ قالت لي انا راه عرفتك كنتي باغي تهرب، داكشي علاش خديت شعرك باش نتبعك فين ما مشيتي. ديك الساعة يلا فهمت علاش قطعت لي شعري. انا بقيت ساكت وانا نقول لها لا ما غنمشيش معاك. قالت لي اسمعني مزيان. قلت لها لا ما غنسمعكش. قالت لي انا غنمشي، الا ما تبعتينيش والديك غادي نديهم لذاك الدار وغادي نكرفسهم الا ما جيتيش. قلت لها صافي انا راه غنمشي. قالت لي عندك تعطل، وهي تغبر من وراها شحال الفوق بوحدو. شوية السوارت طاحوا في الارض فين كانت كتبان ليا واقفة. صافي نضت ديك الساعة لبست حوايجي وخدمت الطاكسي وبقيت غادي لديك البلاصة. منين وصلت بانت لي داك الدار مازال تما وكانت محلولة والضو خارج من الداخل ديالها. مشيت وقفت قدام الدار طاكسي وانا نلمح شي حاجة خرجت عاوتاني من الشرجم، اللون ديالو كحل، وفين ما كنشوف داك الخيال كنتخلع. خرج من الشرجم ودار مع الحيط. انا داك الوقيته كنت مخلوع، مشيت وقفت قدام الباب. وهي تدوي معايا داك المراة، عرفتني جيت، قالت لي غادخل ما تبقاش واقف في الباب. دخلت وبقيت واقف، وهي تم جاية عندي داك المراة. منين كانت جاية عندي اول مرة نكتشف بلي داك المراة ما عندهاش الظل. منين شفت ليها رجليها كانوا كيبانوا عاديين، كان كيسحب ليا يكونوا ديال البقرة ولا ديال شي حمار. قربت حدايا وهي تحط يديها على عنقي وبدات كتخشي فيا الضفار ديالها. قالت لي علاش خرجتي من الدار ولاش مشيتي رجعتي لداركم؟ صافي بدينا الخيانة من دابا، بغيتي الغدر. بغيت ندوي ولكن ما قدرتش، خفت نقول شي كلمة وتجبد ليا حلقي. صافي بقيت ساكت، تهضرات تاعيات وسكتات، وهي تطلق مني ومشات، وهي ترجع للكوزينه ولا ما عرفت شنو داك البلاصة. انا ملي قست عنقي لقيت الدم خرج، بديت كنمسح فيه بحوايجي شوية، وهي تقول لي اجي تبعني. ملي مشيت عندها وهي تدخلني لذاك البيت اللي فيه الخماسيه. منين تلفت شفت الفوق ويبان ليا داك الوجه ديال الشيطان، ولكن هاد المرة كان وجهه مبدل. انا بقيت واقف كنشوف ومخلوع، وهي تقول لي ما تخافش راه كل نهار كيكون واحد. صافي ديك الساعة عاد زدت تخلعت. قالت لي اجي ريح وعاود عطيني شعرك. قلت ليها لا ما غنعطيكش. بقيت مناقش انا وياها شوية وانا نسمع داك الباب ديال البيت اللي كاينين فيه، حيت كنا سادينو، بدا كيتحرك غير بوحدو. وهي تقول لي داك الجنيه ها هو جا. قلت ليها شكون؟ وهي تشوف في السقف وانا نعطيها. داك الساعة هو بدا ويزقى الباب ودارت نفس داكشي اللي دارت البارح. بدا عاوتاني الضو ديال الشمعة كيمشي ويجي غير راسو. شوية عاوتاني غنسمع داك الصوت اللي كيضرب في الودنين. شوية قالت لي يلا صافي خرج، وهي تجي عاوتاني بدات كدير نفس داكشي اللي دارت البارح في داك البلاصة. شوية جات قالت لي امتى نديرو شي وليد؟ انا بقيت ساكت. قالت لي هضر معايا راه كنهضر معاك. قلت لها ما عندي ما نقول لك، مازال ما مستعد. قالت لي الليلة ديال غدا نعول عليك، ما تقول لي لا لا لا. قلت لها واخا صافي. خلاتني ومشات. شوية طلق داك الدخان وعاوتاني قالت لي نفس الهضرة، عندك تخرج وبقى في الدار. انا يلا كنت باغي نجاوبها وانا نغيب عاوتاني نفس داكشي كيتعاود. ملي حليت عيني لقيت النهار، خرجت كنجري، وصلت لذاك الدوار عاود شفت بنادم حاضيني وانا نوقف. وانا كنسول الدراري كنقول لهم واش كاين شي فقيه هنا؟ الدراري الصغار ما عارفين والو. شوية بان ليا واحد الحانوت بعيد، قلت ليه سلام، قال لي سلام. قلت ليه واش كاين شي فقيه هنا؟ قال لي شنو بغيتي؟ وانتم عارفين مالين الحوانت كيبغيو يديو الخبيرة. بديت كنعاود ليه، قال لي خويا اش داك انت تما؟ واش داوي من نيتك؟ حنا دوار كله حتى حنا ما كيقرب من تلك الجهة، انت غادي تما كيسحب لك راسك صحيح. قلت ليه لا خويا راه قلباتني داك المراة، راه جابتني من المدينة، راني ما صحيح ما والو، صحيح والله عز وجل. قال لي قلت ليه فين هو الفقيه؟ قال لي راه ساكن في داك الدار، سير نيشان وسول على الدار ديالو ايوريوها لك. يلا بغيت نتحرك وانا نسول داك مول الحانوت، قلت ليه نتوما علاش ما كتبقاوش، علاش ما كتقربوش من داك الدار؟ قال لي داك الدار ساكنة فيها واحد الجنيه هي اولادها دايرين بحال الشياطين. غا سمعت داك الهضرة مشيت كنجري كنقلب عليه، غا تلاقيت معاه وانا direct بديت كنعاود ليه القصة. قال لي اش داك ولدي تما؟ قلت ليه راه فهمت القصة، راه عاوده ليا مول الحانوت. قال لي دابا شنو بغيتي؟ قلت ليه غا فكني منها. قلت ليه راه خدات ليا شعري. قال لي راه فهمت ولدي، قدر هذه ماشي اول مرة ولا ماشي اول حاله طرف داك الدوار. قال لي داك السيد اللي هو الفقيه يلا نمشيو تما. مشينا بالطاكسي ديالي، يلا بغينا ندخلو ويقول لي بلاتي صبر. هو يشعل البخور وبدا كيقرا في القران، وبقى كيرش واحد الماء الرقية وكيقرا القران. يلا كنت باغي نعت ليه البيت اللي فيه الخماسيه وهو يمشي ليه نيشان بحال الا هو عارف. ديك الساعة فهمت بلي الفقيه ماشي اول مرة يجي هنايا. صافي دخلت وراه وبدا كيقرا القران وكيدير الرقية. من وراها قال لي صافي يلا نمشيو. قلت ليه واش صافي ساليتي؟ قال لي قلت ليه شعري فينا هو؟ قالت لي راه، قال لي راه داتو معاها. قلت ليه راه اجي ليا في الليل. قال لي لا صافي راه بخرنا داك البلاصة وما غتجيش لك، اصلا هي ما غترجعش للدار واحد المدة. صافي انا فرحت وصلتو فين ساكن، بغيت نعطيه واحد البركة ما بغاش يصدق، قال لي كندير هادشي غير في سبيل الله. صافي بقيت كندعي معاه وصافي تحركت للدار، بقيت مخلوع وما نعستش داك النهار، وحتى في الليل ما نعستش، بقيت كنتسنى فيها والحمد لله ما جاتش ليا. وعاود تسنيت الليلة الاخرى وما جاتش ليا عاوتاني. صافي من ديك الوقيته ما بقات جات عندي، وما عمري بقيت وقفت لشي واحد في الليل. صافي كنسالي خدمتي كنرجع للدار. كانت هذه هي النهاية ديال القصة ديالي، كنتمنى تكون عجباتكم واستمتعتوا بها، ونتلاقاو في القصة الجاية ان شاء الله.